اليوم هاد la vidéo كيف ما بغيت نسلم عليكم ونهضر معكم شي شوية. والمهم انا راه ما كيكونش عندي الوقت باش نصور، وكنحاول لان الناس اللي كيطلبوا مني وكيصيفطوا ليا في الخاص كنحاول نلبي لهم الطلبات ديالهم باش نديروا ان شاء الله مجهود واكثر من مجهود باش نشاركوا معكم بعض الاشياء اللي هي جميلة وتستافدوا منها، نستافدوا منها جميع، علاش لا. اليوم جبت لكم بعض جليلبات بغيت نتشاركها معكم. ها انتم كيف ما كتشوفوا هاد الثوب crêpe de soie في الاحمر في الغوج كما كتشوفوا. ها انتم جليليبه مخدومة بال noir، ها انتم كيف ما كتشوفوا مخدومة بالزيري. نحاول نقرب لكم باش تشوفوا اكثر، انا كنبغي نعطيكم التفاصيل. ها انتم كيف ما كتشوفوا مخدومة بالكحل بال noir بالزيري وبالدبانه بالرقيق. ها انتم كيف ما كتشوفوا والعقيدات، كنتمنى تكون تبان لكم مزيان. ها انتم كيف ما كتشوفوا جلابه غزاله غزاله ورائعة جدا. ندوزو للجلابه الثانية، هذه اول جلابه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ها انتم ندوزو للجلابه الثانية، ها هي الجلابه الثانية. هذا ال lamé brillant، ال lamé premier choix، راه ما كيتمحى ما والو. ال lamé ديالو الثوب طايح كيف ما كتشوفوا. ها نتوما مخدومة بالتزيري، بنص التزيري حتى لتحت والعقاد كيف ما كتشوفوا. ها نتوما سمحوا لينا على الضجيج على برا حيت حنا جينا في الشارع. ها نتوما كيف ما كتشوفوا جليلبه مخدومة غير بالحرير، اللون في اللون، ما بغيناش نخدموها بالصم باش ما تجيش مشعشعه لان هي déjà فيها ال brillant، ومخدومه بنص الزيري وبزواق ديال المعلم التاج كيف ما كتشوفوا. ها نتوما كلشي على حقه طريقه، خدمة ديال المعلم. ها نتوما جلابه حتى لتحت. بالنسبة لهاد الجليلبات كتمشيو بهم المناسبات وخريجه، شي خريجة اللي كتكون خريجة زوينة كتقدروا تلبسوا جليلبه ديالكم زوينة، وحتى الاسبوع وهذا تقدروا تلبسوا غير جليلبه زوينة، ما بقاش كيحتاج انا ضروري يكون قفطان. ها نتوما كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نوريكم جليلبه الثالثة، بقاو معايا حبيبي الغاليين، وكنتمناكم تشاركوا لي la vidéo ديالكم ديالنا مع الاهل والاحباب باش القناة ديالنا تطلع اكثر ويشوفوها الناس، لما لا، هذا فضلا وليس امرا. خصكم تعرفوا اصدقائي وصديقاتي الغاليات كيفاش كنصوروا، يعني كنديروا واحد المجهود كبير باش كنتشاركوا معكم زعما موديلات او طبخ او اي حاجة، والله العظيم كنديروا واحد المجهود كبير، وحتى حنا كنتمناو منكم تساعدونا وتبارطاجيو لنا la vidéo ديالنا. والناس اللي ما مشتركينش عندنا في القناة كنتمناكم تفعلوا الجرس وديروا لنا like like like، دعم ديالكم باش تدعمونا، وتكتبوا لنا التعاليق ديالكم الزوينة، هي اللي كتحفزنا وكتخلينا دائما نحاولوا نعطيوكم احسن ما عندنا. بقاو معنا نوريكم جليلبه الثالثة.